رسالة لأمي وأبوي وستي وخالتي وعمتي وكل نسوان العيلة اللي قالوا لي اتجوزي عشان ما يفوتكش القطر. أنا بكلمكم دلوقتي من تحت القطر، من قلب القطر. أنا أهو في القطر. أنا دلوقتي عايزة أسألكم سؤال واحد، كان هيجرى إيه لو كان فاتني القطر؟ أنا عايزة أجيبها للسؤال ده. يعني أنا لو كنت قعدت جنبك يما والقطر فاتني، كان ممكن يحصل إيه وحش أكتر من اللي أنا فيه دلوقتي؟ علق الله، ماذا سوف يحدث لو كان فاتني القطر؟ يعني أنا أصلا صدقتكم إزاي وأنا شايفاكم كلكم قدامي، القطر مقلوب عليكم ودايسكم وفارمكم وحالتكم بالبلي ومفقوسين تحت القطر. أنا عايزة أعرف أنا سمعت منكم ليه؟ يعني كان هيحصل إيه لو كان فاتني القطر؟ ما أنا كنت هاخد توك توك، كنت هركب ميكروباص، والله العظيم كان عندي استعداد أركب عربية كر ولا تروسيكل ولا إني أركب القطر، كنت هاخدها ماشي. الدنيا ما كانتش هتوقف يعني، على الأقل كنت هروح أنام بعد المشوار ده. اديني يا اختي ركبت القطر، دلوقتي عايزه ارمي نفسي من شباك القطر، انزل تحت القطر من تحت خالص وارتاح منكم ومن القطر في ساعه واحده. حسبي الله ونعم الوكيل. يقعدوا يقولوا لك شوفي نور ومهند وشوفي تامر وبسمه